Chapitre 3. Les réactions de substitution nucléophile. Donc substitution, c'est-à-dire استبدال. كنحيد حاجة وندير بلاصتها حاجة أخرى. مثلا كنحيد صباط وكنلبس بلاصتو صبرديلة. nucléophile فايتنا شرحناه ماش نعاود نضيع فيه الوقت. Donc qu'est-ce que ça veut dire une réaction de substitution nucléophile؟ باش نقربوا هاد القضية مزيان تاخدوا جوج ستيلويات. دونك ستيلو مغطي بغطاية بنية وغطاية وردية. الغطاية الوردية هي اللي كتلعب الدور ديال النيكليوفيل، في الحالة ديالنا هو إيكغيك، داكوغ. والستيلو اللي مغطي بالغطاية البنية هو هاد الكربون زاد هو هاد الغطاية هادي. دونك الاستبدال هو عملية بسيطة كتحيد هاد الغطاية، وبيان سور لو في باش كتحيد ما غاديش تحيد عشوائيا، ضروري خص شي حاجة اللي تحيدها، حنا غنتعرفوا عليها من بعد. وكتغومبلاصيها الغطاية الوردية كومسا وكنلقاوها في لي برودوي. دونك باش نفهموا هاد القضية مزيان، دونك علاش هاد زد تحيد من هاد لا موليكول؟ بيان سور غتكون عنده الالكترونيغاتيفيتي كبيرة، سكي في انه غادي اتيري لو دوبلي الكترونيك فيغ لوي، غتوقع عندنا ان ريبتور hétérolithique, d'accord, donc de déplacement de deux électrons. غتظهر عندنا une charge partielle positive sur le carbone ou une charge partielle négative sur le groupement partant. Donc هاد زد كيتسمى le groupement partant ou bien le nucléophile. انا غنكتبها من دابا شويه. Donc l'attaque de Y- et le départ de Z. Donc حيدنا Z وردينا بلاصتها Y. Et donc c'est un mécanisme en général, parce que SN fait un juge, fait SN1 ou SN2. Voilà, donc formation d'une nouvelle liaison entre le carbone et le nucléophile Y. Donc le nucléophile quand chargé négativement, ملي فقد électron ولا neutre. Donc quand عنده plus فقد، donc كانت عنده موان فقد هي بلس، دونك بلس موان هي زيرو. الكربون كانت عنده بلس اكتسب، دونك غيولي نوتر، وبالتالي النتيجة هي هذه. فوالا عندنا لو ديبار دو زد موان غيعطينا زد افيك اون شارج نيجاتيف. هاد لو زد موان كيتسمى نيكليو فيج، donc le nucléofuge, donc ou bien le groupement partant. Le groupement partant, يعني اللي كيغادر la molécule. Donc les réactions de substitution nucléophile فيهم جوج، فيهم SN1 monomoléculaire. Qu'est-ce que ça veut dire هاد le 1؟ هاد le 1 مرتبطة بلا cinétique de la réaction، يعني السرعة ديال التفاعل. وحنا ديجا قرينا في لا سينيتيك شيميك، قرينا رياكسيون دوردر 1 دوردر 2. فوالا، دونك لا رياكسيون دوردر 1 هي واحد لا رياكسيون اللي مرتبطه غير بلا كونسونطراسيون دان سول رياكتيف. دونك باش نفهموا هاد القضيه مزيان، كيسكو سا في دير اون رياكسيون دوردر 1؟ دونك لا فيتيس كتساوي فيتيس دو لا رياكسيون بيان سور كتساوي واحد لا كونستانت ك فوا لا كونسونطراسيون des réactifs, d'accord. Donc par exemple il y a un تفاعل ديال A مع B وعطاني C plus D. La vitesse de la réaction عندها جوج احتمالات، soit تكون كتساوي la constante de vitesse fois la concentration de A fois la concentration de B, ou bien V تكون كتساوي K fois la concentration de A, ou V égale K fois la concentration de B. دونك فاش كيكون السرعة ديال التفاعل مرتبطة غير بتركيز ديال متفاعل واحد ديال ان سول رياكتيف، هادو كيتسماو دي رياكسيون مونو موليكولير، سيتادير لوغدر ديالهم اوردر 1. الحالة الأولى كيتسماو بي moléculaire, c'est-à-dire ordre 2. مهم
ندوزو le mécanisme de la réaction SN1. Donc là, comme l'habitude, le départ du groupement partant Z اللي كيتسمى nucléophile qui est à cause de l'électronégativité اللي كتكون كبيرة اللي كتبروفوكي une rupture hétérolytique كيجي ايضا solvant par exemple مذيب. شكون هو اشهر المذيبات؟ سي لو H2O الماء. دونك الملحه الا درناها في الماء علاش كتذوب؟ لان الروابط كيتهرسوا. دونك الا جا الماء ولعب الدور ديال المذيب شنو كنلاحظوا؟ زاد عنده واحد لا شارج نيجاتيف و اش عندها ان شارج بوزيتيف. دونك المهم مع البلوس كيوقع واحد تجاذب بين الهيدروجين بين لا شارج بوزيتيف ديال الهيدروجين د H2O وبين لا شارج نيجاتيف ديال لو غروبمون بارطون. شنو كينتج عليه؟ لا فورماسيون دو ما يسمى ب ليزون هيدروجين. دونك الرابطه الهيدروجينيه كتفورم هنا وكتفاسيليتي لو ديبار دو غروبمون Z et la formation ديال هذاك اللي فايت لينا شرحناه اللي كيتسمى carbocation. Donc voilà, donc le départ de Z et la formation d'un carbocation. Donc هذه كتسمى l'étape étape 1. Étape 1 كيتفورما فيها لو كاربوكاتيون. سولفون ضروري باش تكون عندنا اون رياكسيون SN1 خص يكون سولفون بروتيك polaire. Qu'est-ce que ça veut dire protique? Protique, c'est-à-dire capable de former une liaison hydrogène avec le groupement partant. Ou qu'est-ce que ça veut dire polaire? Ça vient de la polarité. L'eau c'est un solvant polaire. علاش polaire؟ لأن فيه قطب موجب على مستوى الهيدروجين وفيه قطب سالب على مستوى الأكسجين. هذه l'étape 1. و l'étape 1 كتكون لونت. داكوغ؟ كتكون ثقيلة. دونك لا فيتيس ديالها كتكون دونك لونت لا فيتيس كتكون كبيرة ماشي كبيرة صغيرة. دونك عندنا هنايا تفورمالنا فورماسيون ليطاب 1 فورماسيون دو كاربوكاتيون. بالنسبة ليطاب 2 كيتدخل فيها لو نيوكليوفيل NU-. لو نيوكليوفيل ديالنا عنده جوج ديال الاحتمالات. ممكن ياتاكي اون افون وممكن ياتاكي اون اريير. فين كاين الاختلاف؟ كاين الاختلاف في لا كونفيغوراسيون ابسولو وبالتالي غينتج عليها جوج ديال لي كومبوزي واحد فيه لاطاك اون افون والاخر فيه لاطاك اون اريير. دونك الا كان لاطاك اون افون تقدر تكون عندنا لا كونفيغوراسيون اس والا كان اون اريير تقدر تكون عندنا لا كونفيغوراسيون ار. دونك هنا واحد السؤال كيطرحوه بزاف ديال الطلبه: كيفاش انطلقنا من كربون واحد هنا كنلقاو جوج ديال لي كربون؟ لا سيدي، هذا راه بحال لا سوليسيون محلول، يعني 50% من لا كونفيغوراسيون اس و 50% من لا كونفيغوراسيون ار، ما يسمى بميلانج racinique. C'est un mélange équimolaire، يعني متساوي عدد المولات. الا كان عندي واحد العدد ديال لي مول هنايا ضروري خص يكون نفس العدد هنايا. داكوغ؟ دونك هذا هو الميكانيزم دو لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل مونوموليكولير. جو بونس غادي نزيد واحد لا بارتي ديال الليكتور، غادي ندير ليكتور ديال واحد الكور باش نزيدو نتعمقوا في هذا الموضوع اكثر. إلا كان عندكم شي سؤال خليوها في كومونتير. Merci de votre attention et bon courage à tous.